كي داير باك؟ شوية. كان راجل مزيان، الله يعمرها دار. اسمح لي يا سيدي، تيبان لي راك غلطتي في الحساب. خدمت النهار كامل. ياك ما تجي تخدم في بلاصتي، النهار راه ب1000 ريال، 50 درهم. راه الحاج هو اللي مخدمني. ايوا الطريفة راه بحال بحال وعلى كل شيء. 50 درهم. اجي انت بعدا ولد سي منصور، وباك الله يعمرها دار، كان كيخدم اكثر منك ومعمرو دوا، ونعم الرجال. ونعم الرجال. كي درتي الوالد تصبرتي 30 عام في ديك البلاصة؟ 30 عام ديال ديك الريحة، 30 عام وانت واقف 8 السوايع في النهار، 30 عام وداك الحكار ديال الحاج تيمسك في الدم ديالك. علاش الوالد باش توصل لهاد الحالة هادي؟